الجول ديال الوداد ما تبقاش تخرج اخويا، اللي غادي يدير خطا صغير ما يدخل. رسالة لجماهير فريق الوداد البيضاوي، حنا مربين، حنا اللي جا عندنا تنهزوه فوق الراس، حنا غيجي عندنا الجمهور ديال الاهلي غنهزوه فوق الراس وغنتعاملوا معاه مزيان. عرفتوا علاش؟ ماشي حبا فيه، باش يدوز ال finale زوين. سمعني يا صاحبي، كون مريقل، غادي نديروا ليهم مح بوسه فوق بوسه. علاش؟ باش حنا ندوزوا ال finale واعر ونهزوا ال coupe قدام الاعين ديالهم وغنمرضوهم. ندوي على جمهور الاهلي، انا ما بيني وما بين المصريين والو، ولكن هذاك الجمهور حقود، وان شاء الله النجمة الرابعه، وانا على قبلكم غندير جوج نجمات، حيت ديما تيقولوا لي خاصك نجمه، انا غندير جوج نجمات وغنديو لكم. رسالة للعابه، هذا الماتش هذا لا للخطا، لاعبين ال finale في كازا، في تيراننا وفي بلادنا، وغنهزو ال coupe. اللي غادي يدير خطا صغير ما يدخلش، يمشي عند المدرب ويقول لي انا ما مستعدش ما ندخلش. ما تقبناش، ما تقبناش. جبران ما درتيش passe profondeur، كمل، ما ديرش ليا خويا جبران passe profondeur. سمعتينا خويا جبران؟ غتخرج ماتش كبير، تيسالي ال finale ونهزو ال coupe، وسير دير passe profondeur في البحر عين دياب مع صحابك. جبران تندوي معاك من القلب. الداودي الترجل، الداودي بعد من l'arbitre، l'arbitre بقى تابعك بالصفاره الماتش كامل. الداودي بعد من l'arbitre، ما تقبناش الداودي، ما بغيناكش تجيب بينانتي، ما بغيناكش تجيب coup franc حدا poteau. الداودي ترجل، لعب كره اللي تتعرف دير وبعد من l'arbitre، وما تبقاش تعصب في ال terrain، تتهز ال coupe وتعصب. وفيق معايا الداودي، راه ال finale في كازا، ما بغيناش شي خطا. حسوني اطلق كره rapide، راه عارف ال défaut ديالك انت، بلا ما غنجي نبدا نجي نوريكم انا. طلق كره rapide، راه ال finale في كازا. شد طلق، طلق شد، شد طلق، طلق شد، وصافي. راه ما نبقاش نوريك، راك انت راه ولد الوداد صح، راه انت اللي خصك تضربك النفس على الوداد. شد طلق، طلق شد، غتلعب بخير. الجول ديال الوداد ما تبقاش تخرج اخويا، ما تخرج 90 دقيقه، بقى في poteau، نهزو ال coupe، وديك الساعة انا نجي ونخرج مع خويا، نخرجوا باللي نمشيو لعين الدياب، نمشيو اللي فين ما بغيتي نمشي انا نخرج معاك، ولكن في الماتش ما تخرج. راه تقبتينا في بيت وكنت تقبنا في بيت ثاني. تكونسونطرا تكونسونطرا، الا وصلك هاد الفيديو هذا ما تخرجش. بوهره اللي ماركا البيت ما خصوش يدخل من الاول، بوهره يدخل ليا في ال deuxième mi-temps، بوهره يدخل في ال deuxième mi-temps، ما يدخلش من الاول. الا دخل بوهره من الاول خطا كبير. ونجم تفكر هذاك الشيء اللي دوزتي مع الوداد، وتفكر داك الشيء اللي عطاتك الوداد. انا ما لقيتش ما نقول لك، انا راك ضعيف بزاف في وجهك، انا نقول لك ونجم انت ضعيف، ما بقيتيش ونجم ديال شحال هادي. ولا تفكر داك الشيء دوزتي مع الوداد، لا دخلك المدرب تفكر داك الشيء دوزتي مع الوداد. الشيء اللي غنقول لك، Africains اللي تيلعبوا في الوداد تنحترمكم وشكرا بزاف، تتلعبوا بالنفس وتتلعبوا بحال تكبرتوا تزاديتوا في الوداد، ما عندي ما نقول عليكم، لا اللي تيلعب اللور لا اللي تيلعب القدام. وتحياتي لكم بهذا المنبر. حتى دوك اللي تيقولك غنشجع الاهلي، صاحبي الوداد عندها الجمهور ديالها وما تتسناكش انت تشجعها، واي واحد غادي يشجع الوداد من جمهور اخر فهو تيعرف شنو هي الكره وتيعرف شنو هي الرياضة وروح رياضية. الوداد تيهز ال drapeau ديال المغرب في l'Afrique، اذا انا ملي غتلعب الوداد غنشجعك انا كمغربي. اما دوك ديال الاهلي كذا، سير صاحبي، سير صاحبي، راه ديما وداد، واللي تيحب الوداد غيشجع الوداد، واللي تيحب فرقه اخرى غيشجع الوداد. قول لي انت علاش اللي ما مسروطاش لك الوداد؟ حيت الوداد هاز ال drapeau ديال المغرب. سمعتينا يا صديقي؟ ولا عزاء للحاقدين. وديما شنو؟ ديما وداد، ديما وداد، ديما وداد، ومربوحه ان شاء الله.